أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من كلامي أونلاين. معاكم دكتور أحمد عبد الخالق. النهاردة هنبتدي نشرح للأهل مبدأ مهم قوي لازم كل أم تبقى عارفاه. إمتى طفل التوحد بيتحسن لوحده من غير ما أنت تتدخلي؟ طب هل ده ممكن يحصل؟ ممكن يحصل. طب إمتى ممكن يحصل الكلام دوت؟ لغاية ما نوصل لمرحلة طفل التوحد فيها بقى بيحب الحياة بتاعتنا. طيب هو إمتى طفل التوحد بيحب الحياة بتاعتنا؟ احنا اول ما بنبتدي تدريب طفل التوحد بيبقى في القوقعه بتاعته، بيبقى في العالم بتاعه، بيبقى مش كارهنا، بيبقى كارهنا ومش عاوز يتعامل معانا ومش عاوز يبقى موجود ومش عاوز يحس بينا اصلا، وهو ما بيتعاملش معانا الا اذا كان له مصلحه، عاوز حاجه، محتاج حاجه. بقى الوقت هو بيفضل يبقى لوحده، عمل لنفسه عالم منفصل عن العالم بتاعنا، وفي نفس الوقت هو ما بيعرفش ايه اللي بيدور حوالينا. يعني هو من الاول كده قال ايه، بصوا انا مش عاوزكم ولا عايز اعرف حاجه عنكم. ماشي. فلما نبتدي ندرب طفل التوحد ونبتدي نشده من القوقعه اللي هو موجود فيها، ونبتدي نضغط عليه ان هو يبتدي يتعامل معانا ويبتدي يتكلم ويبتدي يعمل نظره عين ويبتدي ينفذ اوامر ويبتدي يدي ردود افعال، الولد بعد كده بيبتدي يشوف العالم بتاعنا. هو الاول ما كانش بيشوفه، دلوقتي ابتدى يشوفه وابتدى يتعرف عليه شوية بشوية، ابتدى يعرف في حاجات هو ما كانش عارفها قبل كده وابتدى يحبها، زي مثلا لما ابتدي نعلمه اللعب مع الأطفال، الموضوع شوية بشوية ابتدي يعجبه. لما ابتدي مثلا يشوفنا وبيتفاعل معانا ونضحك معاه الموضوع بيعجبه، بيبتدي يتفاعل معانا. لما بيتحسن أكتر وبتبتدي حركته بتقل ويبتدي يراقبنا ويشوف كل واحد من إخواته بيعمل إيه ويبتدي يحاول يقلدهم، بيبتدي يحب العالم بتاعنا. لما بيبتدي بعد كده يروح الحضانة ويشوف الأطفال هناك بيتعاملوا إزاي وبيتصرفوا إزاي، فبيبتدي في الوقت ده يبتدي يحس الله، طب ما الدنيا دي مش وحشة زي ما أنا كنت متخيل. أنا كنت متضايق منها جدا في الأول، لكن مع الوقت ومع التكرار ومع تقدمه ومع إنه بيشوف حاجات جديدة ما شافهاش قبل كده، بيبدأ يحب العالم بتاعنا ويبدأ يشوف الحاجات الحلوة اللي موجودة فيه ويبتدي يتقبل الحياة بتاعتنا، ويبدأ من هنا يقرر إن خلاص العالم اللي احنا عايشين فيه ده مش وحش. أنا مش شايفه إن هو عالم وحش، انا هبتدي اتعلم حاجات. فيبتدي يشوف الاولاد ياخد منهم حركه، ياخد منهم كلمه، يشوف اخواته يتعلم منهم حاجه، يشوف حاجه من مامته يتعلم منها حاجه، فيبدا يتعلم لوحده لانه خلاص الحياه اللي هو فيها بقى عاوز يبقى جزء منها، فعاوز يتعلم كل حاجه بتحصل في الدنيا دي ويبتدي يتحسن منها. دي المرحله اللي لما طفل التوحد بيوصل لها انا عن نفسي ببقى سعيد. ليه ببقى سعيد؟ لأن لغاية ما الوقت طفل التوحد بيبقى كاره الحياة بتاعتنا وبنفضل معاه خطوة واتنين وخطة واتنين وتلاتة واربعة لغاية ما نوصل للنقطة ان هو خلاص بدأ يحب الحياة بتاعتنا، ردوده هنا بقى بتبتدي تتغير تماما. يعني ايه؟ يعني في النص الاولاني طفل التوحد بيبقى كاره الحياه بتاعتنا، فلما انت بتيجي تعلمه بيقاومك وبيقاومك وبشده، وبالتالي بياخد وقت لما بتيجي تعلمه حاجه او تيجي تدربه على حاجه. الولد بياخد وقت في القصه ديت، ولكن بعد ما بيبتدي يحب العالم بتاعنا ويبتدي يقلد اللي حواليه كويس، لا ساعتها هو ما بقاش ممانع من التغيير، فبالعكس لما بتيجي تعلمه حاجه بيتقبلها اسرع وبيتعلمها اسرع. انا دايما احب اشبهها زي ايه؟ زي اللي تايه. يعني هو في المرحله الثانيه لما بيحب العالم بتاعنا بيبقى عاوز يتحسن بس مش عارف يعمل ايه، فانت مجرد ما بتوجهه وبتعلمه يعمل ايه وبيتصرف ازاي بيتعلم منك وبيتقبل وبياخد خطوه لقدام. لكن طبعا مع ملحوظه مهمه، ان كل حاجه في اولها بتبقى صعبه. يعني ايه؟ يعني هما في البدايه ما بيحبوش التغيير، لكن مع شويه ضغط صغيرين بيبتدي يتقبل التغيير ويبتدي ياخد خطوه لقدام. دي تقريبا كانت محاوله مني ان انا اشرح لكم امتى اللحظه اللي انت خلاص ما تبقاش خايف على طفل التوحد ان هو مش هيتحسن، ان الوقت اللي خلاص هيبتدي يتحسن لوحده وياخد خطوه لقدام واموره تبقى كويسه. يا رب ان شاء الله تكون المعلومات دي فادتكم، واتمنى اللي عنده معلومه او عنده خبره في حكايه ان الولد يبتدي يقلد الاطفال اللي حواليه فيبتدي يحب الحياه بتاعتنا، اللي عنده خبره في هذا الموضوع يا ريت يكتب لنا تحت التعليقات، وما ننساش نعمل اشتراك وسبسكرايب في القناه بتاعتنا. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.